مرحبا، اليوم عندنا معلومات عن شراب كيتوتيفين أو كيتوفين أو أسمافور. طبعا هاي كلها أسماء تجارية. العلاج واحد اللي هو كيتوتيفين. بالنسبة لهذا الشراب شنو مكوناته أو شنو استخدامه؟ طبعا استخدامه مثل ما قلنا مضاد للحساسية بشكل عام. كل أعراض الحساسية مثل العطاس والحكة والرشح واحمرار الجلد، احمرار العين، احمرار دمع العين، رشح الأنف، يعني أعراض الحساسية بشكل عام أو الحكة أو الطفح الجلدي أو الحساسية الناتجة عن الحشرات، يعني لدغ الحشرات. أيضا السعال التحسسي يعني أو الربو التحسسي، إذا مثل الشخص يتحسس يعني مجرد ما يتحسس من شيء راح يختنق، هذا راح يفيده كلش. بس الربو المزمن ما راح يفيده هالعلاج. هذا الشراب راح يسبب النعاس. الأفضل يستخدمونه يعني يكون مثل ما عنده قيادة سيارة أو شغلة تحتاج دقة. بالنسبة لاستخدام الأطفال راح يكون حسب التخصيصات، راح يكون من عمر 3 سنوات فما فوق، 1 ملغرام مرتين باليوم. الأفضل بداية الجرعة بس بالليل، لأن هذا الشراب مثل ما قلنا ينعس. فبالنسبة لأعمار 3 سنوات الأطفال فما فوق، 1 ملغرام مرتين باليوم. أو الأفضل بالبداية تبدون بجرعة قليلة، مثل الطفل اللي عمره 3 سنوات 2.5 سيسي، أو تقللون الجرعة أكثر فتبدون بالليل وبعدين تستمرون. طبعا راح لكم رابط أسفل الفيديو والتعليق بكل المعلومات عن العلاج، تقدرون تشوفون تفاصيل الجرع أو الأعمار. بالنسبة للأعمار اللي أقل 3 سنوات لازم تنحسب حسب الوزن، يحسب لك الصيدلاني أو الطبيب. فبالنسبة للبالغين، البالغين عادي يستخدمون من هذا الشراب أو موجود على شكل أقراص أو حبوب. فمعروف الأدوية أنه كل عمر له جرعة خاصة، مثل الشرابات للأطفال والحبوب للبالغين. طبعا هي جرعة الحبوب تقريبا نفس جرعة الشراب. بالنسبة لموانع استخدامه والاستخدام أثناء الحمل والرضاعة، طبعا هو ما يصير استخدام أثناء الحمل والرضاعة إلا بحالات خاصة تكون الفائدة بها ضرورية أكثر آه، من الضرر. فتقدرون يعني لازم تستشيرون الطبيب إذا حبيتوا تستخدموا العلاج، لأن إذا أنت كنت تستخدمه لفترات طويلة. فزوروا موقع قصة الأدوية برابط أسفل الفيديو والتعليق بكل المعلومات عن هذا العلاج. في أمان الله.